في الأنظمة الضخمة السيرفرز بتكون قادرة إنها تتعامل مع كم مهول من الريكوست في الثانية الواحدة، وده طبعا من غير ما يأثر بالسلب لا على السي بي يو ولا على الميموري ولا على أداء النظام ككل. وعلشان الأنظمة دي تقدر تشتغل على الترافيك الضخم ده بكفاءة عالية بتستخدم مفهوم مهم جدا ألا وهو الثريد بول. فتعالوا نشوف مع بعض يعني ايه ثريد بول وليه مهم بالشكل ده، ونتعرف كمان على الفرق بين الانبوت اوتبوت باوند والسي بي يو انتنسيف تاسكس وازاي بيأثروا في اختيار حجم الثريد بول. فخلونا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ علشان نفهم كونسبت الثريد بول ويفضل في ذاكرتنا على طول خلونا نبسطه بمثال بسيط، واقرب مثال بنبسط بيه اي موضوع معروف طبعا انه بيكون خاص بالاكل. فخلونا نتخيل كده مع بعض اننا عندنا مطعم، ومع كل زبون هيجي المطعم فاحنا هنروح ندور له على شيف مخصوص نعينه في المطعم يشتغل على تحضير الاكلة اللي الزبون عايزها. اي نعم المثال ممكن يكون ساذج شوية برضه، ولكن خلونا نكمله للاخر كده. فكده مع أول زبون هندور على شيف جديد ونعينه يعمل له الأكلة اللي الزبون طلبها، وبعد كده هيجي لنا زبون تاني. فمع الزبون التاني هنبدأ برضه نعين شيف تاني يعمل الأكلة اللي هو عاوزها، وهنفضل ماشيين بالكرايتيريا أو بالشكل ده. هل شايفين دلوقتي إن لو فضلت أكمل بالمنوال ده الدنيا هتتحسن عندي في المطعم والأداء هيبقى أحسن؟ أهو ده بالظبط اللي بيحصل لما بنخلي الويب سيرفر يروح يعمل ثريد لكل ريكوست عشان يعمل له هاندلنج. فعملية إن أنا أروح أعين شيف جديد كل شوية هي بالتأكيد هتكون عملية مكلفة، وكذلك نفس الوضع بالنسبة للثريد. وده لأن الثريد كريشن بتكون برضه عملية مكلفة جدا ومش بسيطة، خصوصا إن بيكون لكل ثريد عندي ستاك ميموري خاصة بيه بيتخزن بقى فيها حاجات زي الفانكشن كولز اللوكال فاريبلز والكرنت ستيتس وغيرهم. ده بالإضافة كمان لأن المساحة بتاعة الstack memory بتاعة الthread دي ممكن تاخد من 500 كيلو بايت لحد 2 ميجا بايت، فعملية الكرييشن مش بتكون بسيطة إطلاقا. أما بالنسبة لتاني مشكلة عندي هي إن سعة المطبخ أصلا مش هتسع لكل الشيفات دول مع بعض، فهنلاقي إن الشيفات اللي عندنا عمالين يخبطوا في بعض وهم ماشيين في المطبخ وشغلهم بالتالي هيتأثر. والسيرفر كذلك بيكون ليه سعة وإمكانيات، فمش هيستحمل إن هو يقوم العدد المهول ده من الثريدز كل شوية إنها تشتغل مع بعض. أما بالنسبة لتالت مشكلة عندي هي الموارد زي البوتاجاز والأدوات اللي هتكون عندي في المطبخ، فبكل تأكيد الشيفات هيفضلوا يتخانقوا مع بعض على الموارد المتاحة علشان يخلصوا الأكل للزباين بتوعهم، وفي الآخر هنلاقي إن في شيفات كتير واقفة مستنية شيفات تانية تخلص، وبالتالي ده هيأثر على أداء المطعم ككل. ونفس الفكرة هنا بتنطبق لو عندي ثريدز كتيرة جدا، فده كذلك هيأثر على السي بي يو والميموري اللي هم الموارد المتاحة عندنا، وهيفضل الاوبريتنج سيستم يبدل بينهم فيما يسمى بالكونتكست سويتشنج، فهيفضل يدي لكل ثريد شوية من السي بي يو تايم يشتغل عليه. وعلشان كده احنا بنأكد دايما ان مش شرط كتر الثريدز يحسن من الاداء، ده بالعكس ممكن زيادة الثريدز تؤدي الى كوارث من ناحية الاداء والبرفورمانس. طب ايه رأيكم بدل ما نعين شيف لكل زبون زي ما شفنا في المثال بتاعنا نخصص عدد محدد في المطعم من الشيفات؟ وليكن مثلا انا هخصص 5 شيفات هم اللي هيكونوا شغالين في المطعم ككل، وهيكونوا شغالين في المطعم على طول. فبالشكل ده مع كل زبون هيجي فيه هيكون شيف هياخد الطلب بتاعه ويعمل له الاكل. ولو كان عندي عدد الزباين زاد فوقتها هنحط الطلبات بتاعتهم في كيو يعني طابور، ومع كل طلب بيخلص الشيفات بتاخد الطلب اللي عليه الدور وتشتغل عليه. وهو ده بالظبط مفهوم الثريد بول. فانا بدل ما اروح اعمل ثريد كرييشن مع كل ريكوست انا بخصص وليكن عدد ثريدز ثابت في الويب سيرفر بتاعي يكون متاح على طول في التطبيق، وهم دول اللي هيكونوا الشيفات اللي شغالين عندي في المطعم. بالشكل ده انا بيكون عندي تحكم افضل في الموارد زي السي بي يو والرام، وقادر ان انا اخلي كل الثريدز وكل الموارد اللي عندي تستغل اقصى امكانياتها، وان انا اخلي الثريدز برضو يشتغلوا بكفاءة عالية. طب إحنا كده لمّا قررنا إننا نخلّي عدد الشيفات في المطبخ يكونوا 5، اخترنا ال5 دول بناءً على إيه؟ دي بقى المعضلة المهمة اللي لازم نفهمها كويس، وهو إزاي نختار حجم الthread pool، أو يا ترى إيه هو الحجم المثالي للthread pool؟ لإن زي ما اتفقنا لو أنا اخترت عدد كبير ده ممكن يأثّر على الأداء بالسلب، وفي نفس الوقت لو أنا اخترت عدد قليل فده برضه ممكن يأثّر على الأداء بالسلب. فعلشان نعرف نختار حجم الثريد بول لازم نعرف ان العوامل اللي بتأثر في اختيار الحجم ده هم حاجتين ملهمش تالت. اول حاجة عندي هي عدد السي بي يو كورز المتاحة للتطبيق ان هو يستعملها، وتاني حاجة هي طبيعة التاسك اللي بنحاول ننفذها، وطبيعة التاسك دي بتكون حاجة من اتنين: يا اما بتكون حاجة بنسميها input output bound task، يعني مهام بتتطلب مدخلات ومخرجات زي القراءة والكتابة على الديسك مثلا او في قواعد البيانات او حتى العمليات المرتبطة بالنتورك، يا اما بيكون عندي سي بي يو intensive tasks او مهام بتعتمد بشكل قوي على المعالجات زي مثلا العمليات الحسابية الصعبة او الخوارزميات المعقدة زي عمليات البحث والترتيب في عدد كبير ومهول من البيانات، او
حتى حسابات رياضية معقدة. فأنا زي ما شفنا العوامل اللي بتأثر في اختيار حجم الثريد بول هم حاجتين ملهمش تالت، يا إما عدد السي بي يو كورز يا إما نوع التاسك أو نوع المهمة اللي أنا عايز أنفذها، ونوع التاسك ده بيتحدد برضه بناء على حاجتين اتنين، لو أنا كان عندي انبوت اوتبوت ولا أنا كان عندي سي بي يو انتنسيف تاسكس. فخلونا نبدأ كده مع بعض بالسي بي يو انتنسيف تاسك ونشوف كده مع بعض ايه افضل حجم للثريد بول الخاص بالمهام دي. فخلونا دلوقتي نفترض اننا هنتعامل مع سنجل سي بي يو كور، وبالتالي مش هيكون معايا غير ثريد واحد بس ومعيش غير مهمة واحدة بس برضه اشتغل عليها. فنقدر نشوف من الشكل اللي قدامنا ان الاوبريتنج سيستم عمل سكيدجولينج وشغل الثريد على السي بي يو، وبالتالي السي بي يو كان شغال في الفترة دي. وفي الفترات اللي ما عنديش فيها تاسكس انفذها هنلاقي ان في فجوات، والفجوات دي هي ان السي بي يو بالنسبة لي بيكون ايدل يعني خامل مش بيقوم باي شغل. طيب ماذا لو زودنا عدد المهام اللي المفروض اعملها وخليتها بدل واحد تكون اتنين، ولكن لسه عندي عدد الثريدز زي ما هم وهم واحد؟ في الوقت ده هنلاحظ اننا قدرنا نقلل الفجوه شويه عن الاول، وده معناه اني ما خليتش السي بي يو يقعد فاضي، بل بالعكس استغليته احسن استغلال ممكن. طيب ايه اللي هيحصل لو انا بقى خليت عدد المهام 100؟ هنلاحظ وقتها ان الثريد اللي حيلتي شغال على السنجل سي بي يو كور، وشغال على كل تاسك منهم، وكل ما يخلص واحده بياخد التانيه لحد ما يخلصهم كلهم. ولو فكرنا شوية هنلاقي إننا حققنا المرغوب منه، وهو الاستفادة القصوى من السي بي يو والموارد اللي عندي. طيب جميل جدا الكلام ده. خلونا بقى نتخيل دلوقتي إن أنا زودت الثريد بول سايز، بقى عندي 2 ثريدز وما زال عندي 100 تاسكس. يا ترى الدنيا هتتحسن دلوقتي ولا لأ؟ من النظر للشكل الحالي نقدر نشوف ان انا برضو قدرت استغل السي بي يو باحسن شكل ممكن، فانا ما عنديش فجوات في النص او فترات فاضيه السي بي يو ما بيعملش فيها حاجه. ولكن في مشكله هنا خطيره لازم نخلي بالنا منها، وهي ان انا ما عنديش غير سي بي يو كور واحد. فالاوبريتنج سيستم هيقعد يعمل كونتكست سويتشنج بين التو ثريدز اللي عندي، فكل ما واحد يشتغل هيشتغل شويه وبعدين الاوبريتنج سيستم هيقطعه ويخلي التاني يكمل مكانه. فالجدولة المستمرة بين الثريدز وبعضها ما ضافتليش هنا أي فايدة، بل بالعكس هي ممكن تكون سبب كبير في إهدار الموارد، وكمان ممكن تخلي عملية تنفيذ المهام دي كلها تبقى أبطأ. طيب خلونا دلوقتي نتخيل سيناريو تاني. انا دلوقتي هيبقى عندي 2 سي بي يو كورز، والثريد بول بتاعي هيبقى عندي 2 ثريدز، وما زال عندي 100 تاسك، يعني 100 من السي بي يو انتنسيف تاسك. قادرين تتخيلوا دلوقتي ممكن الوضع يكون عامل ازاي؟ انا هنا قدرت ان انا استغل الموارد اللي عندي بافضل شكل ممكن، لان انا مشكله الكونتكست سويتشنج خلاص ما بقتش موجوده وحلتها. فاذا نستنتج من هنا حاجه مهمه، انا بغض النظر عن حجم الثريد بول اللي عندي وعدد الثريدز، احنا لو بنتعامل مع سي بي يو انتنسيف تاسك فاحنا للاسف ليميتد ومحدودين في الاول وفي الاخر بعدد السي بي يو كورز المتاحه ليا. وكل ما عدد الكورز ده زاد كل ما قدرت اعتمد بشكل اكبر على الباراليزيشن بشكل افضل، وده لان وجود اكتر من كور بيضمن لنا اننا ننفذ اكتر من مهمه في نفس الوقت ان بارallel. ولكن لو عدد الثريدز كان اكتر من عدد السي بي يو كورز ففي الحاله دي هنقع في مشكله الكونتكست سويتشنج زي ما شفنا، والتبادل المستمر بين الثريدز وبعضها ممكن ياثر لي على النظام بالسلب، وممكن كذلك ياثر على الميموري والبرفورمانس. فالخلاصه هنا ان الحجم المناسب للسي بي يو انتنسيف تاسك هي نفس عدد الكورز المتاحه للسيستم. فانا لو السيستم بتاعي كان فيه 8 كورز على سبيل المثال وشغال على سي بي يو انتنسيف تاسك، فافضل حجم للثريد بول وقتها هو 8 علشان اقدر استغل الباراليزيشن باحسن شكل ممكن. طيب خلونا بقى دلوقتي نشوف الوضع هيكون عامل ازاي بالنسبه للانبوت اوتبوت باوند تاسكس، ولنتخيل برضو ان انا هيكون معايا سنجل كور وثريد واحد وعدد التاسك هتكون واحد كذلك. فبالشكل ده هنلاحظ ان الثريد المسؤول عن تنفيذ التاسك واقف متعطل ما بيشتغلش. طب هو ليه واقف متعطل؟ لانه مستني الانبوت اوتبوت تخلص، وده طبعا مش فعال على الاطلاق، لاننا بالشكل ده ما حققناش الاستفاده اللي احنا عايزينها من الموارد اللي معانا. انا كده الثريد عندي واقف بلوكد مستني الانبوت اوتبوت اوبريشن تخلص والداتا ترجع. وعلشان نحقق اقصى استفاده ممكنه فاحنا محتاجين الوقت المتعطل للثريد ده نستغله بشكل افضل. وعلشان كده لو انا كان عندي ثريدز كتيره تانية موجوده، وقتها الاوبريتنج سيستم هيعمل لهم سكادجولينج، يعني هيجدولهم ويخليهم يستغلوا الفتره دي على السي بي يو لحد ما الانبوت اوتبوت يخلص ويرجع النتيجه، وبعدين يعيد جدوله الثريد اللي كان متعطل مره تانية علشان يكمل شغل. فبالتالي نقدر نستنتج هنا ان في الانبوت اوتبوت باوند تاسك حتى لو عندنا سنجل سي بي يو كور واحد، فانا عندي فرصه كبيره لتحسين الاداء وتحقيق اقصى استفاده ممكنه من السي بي يو من خلال تشغيل اكتر من ثريد مختلف. وده لان الاوبريتنج سيستم هيجدولهم علشان يشتغلوا بالمهام التانية لحد ما عمليات الانبوت اوتبوت تخلص.
فالخلاصة هنا بالنسبة للإنبوت أوتبوت باوند تاسكس إن زيادة عدد الثريدز في الإنبوت أوتبوت باوند تاسكس بيحسن وبيسرع الأداء وبيحقق أقصى استفادة ممكنة من السي بي يو، وده لأنه بيستغل الوقت اللي بيستناه الثريد وهو مستني عملية الإنبوت أوتبوت. طب إيه هو يا ترى أفضل حجم مناسب للنوع ده من المهام؟ الموضوع هنا للأسف بيكون صعب شوية وبيحتاج تيوننج بشكل مستمر وإن أنا يكون عندي بروفايلنج في السيستم بتاعي، ولكن ممكن نستنتج كده من علاقة رياضية عامة وشهيرة هي إن أنا أفضل حجم للثريدز إن أنا أحدده بيكون بناء على العلاقة الرياضية دي، وهي إن عدد الثريدز بيساوي عدد الكورز المتاحة عندي مضروب في 1 زائد وقت الانتظار على وقت الكمبيوت او وقت التنفيذ المهمه ذات نفسها. فاحنا زي ما احنا شايفين من العلاقه دي او المعادله دي، لو انا شغال مثلا على سي بي يو انتنسيف تاسك فوقت الانتظار ساعتها اللي هو الويتنج تايم هيكون صفر، وبالتالي هنلاقي ان الحجم الامثل للثريد بول هو نفس عدد الكورز، لان صفر على الكمبيوت تايم هيبقى صفر، فانا بالتالي عدد الثريدز هيساوي عدد الكورز اللي عندي. ولكن في الانبوت اوتبوت باوند تاسك فانا محتاج اخد في الاعتبار الفتره الزمنيه اللي بتاخدها عمليه الانبوت اوتبوت اوبريشن علشان تنتهي. بكده نكون شفنا مع بعض الثريد بول وبسطناه بمثال المطعم، وشفنا المشاكل اللي بيحلها، وكمان اتعرفنا على ازاي نختار الحجم الامثل للثريد بول، وعرفنا ان العوامل اللي بتاثر في الاختيار هي حاجه من اتنين، يا اما السي بي يو كورز يا اما نوع التاسك اللي بتعامل معاها، سواء كانت انبوت اوتبوت او سي بي يو انتنسيف تاسك. وفي الختام سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.